سيدهارت يلا قوم بسرعة، عم يدوروا علينا برا. سيدهارت قوم، عم قلك قوم. على فكرة يمكن بنتك روشني تكون هربت مع عريسي. هي روشني أكيد رح تعمل هالشي، أنا هيك حاسة. بتعرفي ليش؟ لأنه راجو كتير بيشبهه لسيدهارت. اسكتي شبنم، بنتنا روشني منا هيك، فهمانة؟ سيدهارت، كأني سمعت صوت من جهة المطبخ. يلا قوم قوم بقى. ماشي امي رح قوم. قوم.